بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. نسأل المولى سبحانه جل في علاه يجعلنا وإياكم من المقبولين. أيها الأحبة الأكارم، نحن وإياكم مع سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، واليوم لدينا قصتين عظيمتين من قصص النبي عليه الصلاة والسلام، قصة الأحزاب وقصة غزوة بني قريظة. قصة الأحزاب كانت بدايتها أن اليهود من بني النضير ما يقارب من 20 رجلا توجهوا إلى كفار قريش وطلبوا منهم أن يقاتلوا محمد صلى الله عليه وسلم، فوافقوا على ذلك ردا لاعتبارهم بهزيمتهم في غزوة بدر، وأنهم قد توعدوا بالقتال بعد أحد، ولا زال في أنفسهم أن يردوا اعتبار قريش على ما قد انكسرت شوكته في جزيرة العرب. فجهزوا ما يقارب من 4000 مقاتل، منهم من قريش ومنهم من قبائل المجاورة لقريش وقبائل في تهامة. ثم توجه هؤلاء اليهود من بني النضير واتجهوا إلى قبائل غطفان، وتوجهوا إلى قبائل غطفان وحثوهم على القتال وأخبروهم بما سوف يجدون من غنائم، فوافقوا على ذلك، وحثوا بقية القبائل المجاورة لهم من قبائل نجد حتى اجتمعوا ما يقارب من 6000 مقاتل. وهنا اجتمع المشركون وتوجهوا إلى المدينة. في تلك اللحظات وصل الخبر للنبي صلى الله عليه وسلم، واجتمع بالمجلس الأعلى وتشاوروا في هذه القضية، كيف يفعلون مع هذا الجيش العرمرم الكبير 10,000 مقاتل أتوا يحادون الله ورسوله. فلما تشاوروا إذ سلمان الفارسي أشار عليهم برأي وقال: نحن في بلاد فارس إذا باغتنا العدو أقمنا بيننا وبينه خندق فلا يستطيع أن يدخل إلينا. فكأنه أعجب النبي صلى الله عليه وسلم برأيه، ثم بدأ في تنفيذ الأمر، ووجه النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة إلى شمال المدينة، لأن كان المكان المفتوح والذي سوف يدخل منه الجيوش من جهة شمال المدينة. فتوجه الصحابة رضي الله عنهم وبدأوا يحفرون الخندق، وهم في حفر الخندق كان كل 10 من الرجال لهم 40 ذراعا يحفرون في ذلك الخندق، ويعمقونه ما يقارب من 30 ذراعا في عرض 40 ذراعا. في تلك اللحظات وكان في شدة جوع وبرد وخوف وهلع، فكان بعض الصحابة يرى الجوع على بعض الصحابة فيتجهون إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيظهرون بثيابهم أنهم يربطون على بطنهم الحجر. فلما وصلوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأرادوا أن يبذل شيئا فرفع النبي صلى الله عليه وسلم بطنه فإذا هو يربط عليه الصلاة والسلام الحجرين. ثم في هذه اللحظات كانت تلك النداءات الجميلة والأبيات الشعر التي كانوا ينشدونها تحميسا لعملهم ولحفرهم لذلك الخندق. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. فكانوا يسمعون الصحابة رضي الله عنهم ذلك النداء فيقولون: اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. ويرددون هذه الأبيات حماسا لكي يعملوا في ذلك الخندق. مع شدة هذا الجوع قام جابر بن عبد الله وذهب إلى امرأته وقال: هل لديك طعاما؟ فوجد تلك الشاة الصغيرة فذبحها وطبخها، ثم ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم سرا وناداه وقال: ائتني ببعض أصحابك، لأن في الخندق ما يقارب من 1000 رجل. فلما علم النبي صلى الله عليه وسلم بهذا النداء من جابر نادى كل من في الخندق وقال: هلموا إلى بيت جابر بن عبد الله. فانطلق جابر بن عبد الله وقد أوصاه النبي صلى الله عليه وسلم ألا يحرك الغطاء حتى يأتي النبي صلى الله عليه وسلم. فوصل النبي صلى الله عليه وسلم وحرك الغطاء فبارك الله في الطعام فأكلوا من في الخندق جميعهم حتى شبعوا. كذلك من المواقف أخت النعمان بن بشير كانت لديها بعض من التمر تريد أن تذهب به إلى أبيها وأخيها،
فرآه النبي صلى الله عليه وسلم التمر الذي بين يديها فطلبها، ثم بدده في قماش بين يديه، ثم دعا بالبركة، فقام الناس يأخذون من ذلك التمر حتى طغى التمر خارج ذلك القماش وأكلوا كل من في الخندق. كانت هذه المواقف العظيمة الرائعة التي تبرهن على وجود الله جل وعلا وتثبيته للنبي صلى الله عليه وسلم ومؤازرته. وبينما هم في ذلك العمل وهم يحفرون ذلك الخندق إذ وجدوا صخرة عظيمة ما استطاعت فيها المعاول أن تدكها، فنادوا النبي صلى الله عليه وسلم، فقام النبي عليه الصلاة والسلام يحمل المعول في يديه عليه الصلاة والسلام، ثم توجه إلى تلك الصخرة فضربها الضربة الأولى فتهشم جزء منها، ثم قال: الله أكبر، أعطيت مفاتيح الشام، والله إنني لأرى قصورها الحمر من مكان هذا. ثم أخذ المعول وضربه ضربة أخرى فتهشم بعض الصخرة، ثم قال: الله أكبر، أعطيت مفاتيح الروم، والله أنني أرى قصور المدائن من مكان هذا. ثم أخذ المعول المرة الثالثة وضربه على تلك الصخرة فتهشمت جميعها، ثم قال: الله أكبر، أعطيت مفاتيح اليمن، والله أنني أرى أبواب صنعاء من مكان هذا. وكانت هذه النداءات وهذه الرؤى التي يراها النبي صلى الله عليه وسلم مبشرات ومثبتات للصحابة رضي الله عنهم. ثم بعد ذلك انتهى ذلك الخندق العظيم في بضعة أيام، وإذا بالجيوش قد اجتمعت عند الخندق. فلما اجتمعت عند الخندق ما يقارب من 10,000 مقاتل، 6,000 من قبائل غطفان وقبائل من نجد، و4,000 من مكة وما جاورها، ثم تفاجأوا بهذا الخندق العظيم ولم يكونوا يحسبوا في ذلك بالا، بل أنهم ظنوا أنهم سوف يقتحمون ويأخذون الغنائم، فما استعدوا لذلك الحصار، فجلسوا شهرا كاملا في ذلك الموطن يحاصرون النبي صلى الله عليه وسلم. وكان بعض المشركين حاول أن يتعدى ذلك الخندق، فكانت تأتيه السهام والرماح حتى ترده عن دخوله من أي جانب، أو أن يبنوا شيئا في الخندق ليعلوا ليرتقوا إلى المدينة، إلا أن بعضهم استطاع أن يعلو ذلك الخندق من جوانبه، منهم عمرو بن ود وضرار ابن الخطاب وعكرمة بن أبي جهل. فلما وصلوا قام علي بن أبي طالب رضي الله عنه وتواجه مع عمرو بن ود، وكان رجلا شجاعا حتى أنه نزل من خيله وضرب الخيل على وجهه حتى عادت، ثم قام يقاتل، فقام معه علي بن أبي طالب فتضارب بالسيف، فقام علي فضربه ضربة ألقاه قتيلا، فهاب عكرمة وضرار بن الخطاب ففروا وعادوا إلى الجيش. في هذه المواطن أيها الأحبة قامت حركة خبيثة من اليهود، وهي كعادتهم، وهم يهود بني النضير، فتوجه رئيسهم وهو يحيى بن أخطب إلى رئيس بني قريظة، وقام رئيس بني قريظة وهو كعب، وإذا بيحيى بن أخطب قدم إليه وطرق بابه، فقال: أنا يحيى بن أخطب، افتح الباب، فلم يفتح له، فردد مرارا حتى أصر بالدخول ففتح له الباب، ثم قال له يحيى بن أخطب، قال لكعب: لقد أتيتك بعز الدنيا والآخرة، إن غطفان وقريش اجتمعوا لإبادة محمد وأصحابه، فكن معنا تأخذ من عدتنا وتقاتل معنا وتأخذ بالغنيمة بعد ذلك. فقال: إنني بيني وبين محمد عهدا لا أنازعه ولا أجد فيه إلا الوفاء. فأصر عليه كعب يحيى بن أخطب أصر على كعب حتى وافق بعد ذلك. ثم لم يكن يعلم النبي صلى الله عليه وسلم بانقلاب بني قريظة عليه الصلاة والسلام، فتحرك بعض اليهود بجوار النساء والصبيان، وقد خرج ما يقارب من 3,000 عند الخندق ليدافعوا مع النبي صلى الله عليه وسلم عن المدينة، ولم يكن بجوار النساء إلا ابن أم مكتوم وحسان بن ثابت.
فلما كان ذلك اليهودي من بني قريظة يدور على النساء قالت صفية: يا حسان قم لهذا اليهودي فاقتله، فإنه إن عرف مكاننا فتح لنا باب سوء. فقال حسان: إنك تعلمين لا أقدر على ذلك. فقامت صفية وأخذت بعصا عظيمة ثم ضربت به على رأس اليهودي وجزت رأسه ثم رمته على اليهود. فلما رأوا اليهود قد قتل صاحبهم قالوا: لقد علمنا أن محمد لا يدع أصحابه. في هذه اللحظات تسرب الأمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن بني قريظة نقضوا العهد، فأرسل السعدان سعد بن معاذ وسعد بن عبادة وعبد الله بن رواحة يتأكد من الخبر، وقال: إن كان الخبر كما سمعنا فلا تخبروا أحدا وأتوني وألمحوا لي، وإن كان غير ذلك فأعلنوا في الجيش بأنهم على العهد. فتوجهوا، فلما قربوا من يهود بني قريظة فإذا اليهود يسبونهم ويسبون النبي صلى الله عليه وسلم، فعرفوا أنهم قد نقضوا العهد، فعادوا مسرعين وقالوا ذكر وعضل، بمعنى أنهم يذكرونه بالغدر الذي حصل من قبيلة عضل. فعرف النبي صلى الله عليه وسلم، ثم بدأ يستخبر الأمر كيف يفعل عليه الصلاة والسلام. وفي هذه اللحظات بدأ ينتشر الخبر عند الصحابة أن اليهود بني قريظة نقضوا العهود، حتى أن الله وصف ذلك الموطن وصفا عظيما. قال الله جل وعلا: إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. يعني أصابهم من الخوف والهلع ما الله به عليم، ومع ذلك ما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا: هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. هكذا المؤمنين إذا اشتد عليهم الكرب عرفوا أن ما بعد الشدة إذا اشتدت إلا الفرج من الله الواحد الأحد. انتظر النبي صلى الله عليه وسلم وجلس يفكر في حلول بديلة على ما فعلوا اليهود، ثم قال: الله أكبر، أجمعوا لي يا أصحابي. فاجتمع مع المجلس الذي تشاور معهم صلى الله عليه وسلم وتكلم معهم بأمر، وقال: ترون ما اجتمع علينا من هؤلاء الكفار، فإنني أشير عليكم بأمر، أننا نتفق مع غطفان بأننا نعطيهم ثلث ثمار المدينة وأن يذهبوا عنا. فقام سعد بن معاذ وقال: يا رسول الله، هذا أمر أمرك الله به فنمتثل أم للحرب والخديعة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بل ما فعلت ذلك إلا للخديعة ولكي أنني رأيت العرب قد رمتكم من قوس واحدة. فقال سعد بن معاذ: يا رسول الله، كنا على كفر وعلى أوثان وكنا ما نعطيهم إلا بيع أو قراء، أي ضيافة، فلما أعزنا الله بالإسلام نعطيهم والله ما نعطيهم شيئا أبدا. فقال: ذلك شأنكم وإنما أشرت عليكم لما أرى من اجتماع العرب عليكم. في هذا الموطن بدأ فتح الله جل وعلا ونصره وتأييده. كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم يا هازم الأحزاب اهزمهم وزلزلهم. وكان الصحابة يدعون. في هذه اللحظات أتى نعيم ابن مسعود وأتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إنني أسلمت ولا يعلم أحد بإسلامي، فأشر علي ماذا أريد أن أفعل. فقال: إنما أنت رجل واحد فخذل عنا ما شئت. فذهب هذا الرجل إلى يهود بني قريظة وقال لهم مقولة، وقال: إن قريش وغطفان لو هزموا فروا من مكانكم وذهبوا إلى ديارهم سالمين، ولكن عليكم أن تطلبوا منهم رهائن لكي تثبتوهم، فلو انهزموا عادوا من أجل تلك الرهائن. فقالوا: نعم الرأي نعيم. ثم توجه إلى كفار قريش وقال: إن يهود بني قريظة قد تندمت وأرادت أن ترضخ للنبي صلى الله عليه وسلم، فإنهم سوف يطلبون منكم رهائن يؤدونهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم، إلى محمد. فقالوا: خيرا. فلما أتى يوم السبت قالوا لليهود: هلموا إلى القتال. فقالوا: لا نقاتل يوم السبت،
وكذلك لن نقاتل حتى تعطونا رهائن. فقال قريش: صدق نعيم. قالوا: والله لا نعطيكم، بل تريدون أن تسلموه لمحمد وأصحابه. فاختلفوا ثم تنازعوا، وكان القول منازعة بين غطفان وقريش واليهود. في هذا الموطن بدأ الريح الشديدة تقلع خيامهم وقدورهم وتحرك إبلهم وخيولهم. في هذا الموطن وفي شدة البرد وجد النبي صلى الله عليه وسلم أن يستخبر بالخبر، فقال: من للقوم يأتينا بالخبر؟ فما قام أحد، فنادى النبي صلى الله عليه وسلم حذيفة بن اليمان وقال: اذهب إلى القوم واستخبرهم في الأمر ولا تحدث أمرا. يقولون: فكان حذيفة بن اليمان ذهب ودخل إلى جيش المشركين ونظر ماذا سوف يفعلون، فإذا بأبو سفيان يتكلم بين القوم وقال: لقد اشتد علينا كما ترون، وإن هذه السنة سنة جدب وشح وقحط. فيقول حذيفة: فكان أمامي ما إن أرمي بسهمي إلا وأقتله، لكن مخافة أن أحدث أمرا مخالفة للنبي صلى الله عليه وسلم. وإذا هو يقول أبو سفيان: وليستخبر كل أحد منكم صاحبه لكي لا يأتينا أحدا من محمد. فقام حذيفة من ذكائه يسأل من عن يمينه ومن عن يساره لكي لا يسألونه، فلما يقول: من أنت؟ قال: فلان. ثم يسأل عن يساره: من أنت؟ فيقول: فلان، فلم يسألانه لكي لا يكذب ولكي يسلم هو على نفسه. في هذا الموطن علم حذيفة أن القوم قد ذهبوا وولوا من موطنهم، فعاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبشره بالأمر أنهم بدأوا يحزمون أمتعتهم ليعودوا من موطنهم. هذه هي غزوة الأحزاب، وانتهت بأن لم يقتل إلا عدد قليل، 4 من المشركين و10 من المسلمين. وكان من الذين أصيبوا بسهم سعد بن معاذ، وأصيب في أكحله. فكان سعد بن معاذ لما أصيب في أكحله رضي الله عنه اشتد عليه النزيف، فقال: اللهم يا رب إنك تعلم إنك ترى ما نحن فيه، اللهم إن كان هناك بقية لنصرة الإسلام ودفاعا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأبقني، وإن كان غير ذلك فافعل ما شئت. ثم قال: اللهم أرحني من بئر. فانتهى النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة الأحزاب، وعاد المشركون ديارهم، وعاد النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته، وكان يغتسل في بيت أم سلمة، فإذا بجبريل رضي الله عنه عليه السلام. جبريل عليه السلام يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: أوضعتم أسلحتكم؟ فقال: نعم. قال: فإن الملائكة لم تضع أسلحتها، إن الله يأمرك أن تذهب إلى بني قريظة لأنهم نقضوا العهود. فتوجه النبي صلى الله عليه وسلم ونادى في القوم إلى بني قريظة، فتحرك معه ما يقارب من 1400 مقاتل، وسلم اللواء علي بن أبي طالب، وخلف على المسلمين ابن أم مكتوم، وتوجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى بني قريظة. وصل إليهم وحاصرهم، فقام كعب رئيسهم يشاور قومه. قالوا: ما ترى؟ قال: أرى لكم 3 أمور: إما أن تسلموا وتدخلوا في دين محمد، وإما أن تقتلوا أبناءكم وصبيانكم وتخرجون بسيوفكم تقاتلون محمد، وإما تخرجون للقتال على محمد ويفعل الله ما يشاء. فرفضوا هذه ال3. ثم كان أبو لبابة بينه وبين اليهود حلف، فدخل عليهم فاقدموا عليه النساء وهم يبكون يريدون أن يستشفعوا به، فقال: ما الأمر؟ يقولون لأبو لبابة، فأشار بإصبعه على عنقه: أي ليس لكم إلا الموت. فلما قال فعل ذلك الفعل، قام أبو لبابة وعاد إلى المسجد وقال: لقد فعلت فعلا فيه خيانة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، سوف يفضحني الله. فذهب إلى المسجد وربط نفسه هناك. فلما ربط نفسه قال: لا يحلني حتى يحلني رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما وصل الخبر إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أتاني لاستغفرت له، وبما أنه فعل ذلك فليقضي الله فيه ما يشاء. في ذلك الموطن انتظر
الصحابة أياما فقد أصابهم الهلع والخوف وما استطاعوا أن يثبتوا، فقالوا ننزل على حكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فنزل القوم على حكم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكبلوا الرجال ومن نبت من الصبيان وأزاحوا النساء وغيرهم، ثم أتى الأوس وقالوا يا رسول الله إنك قد أعطيت الخزرج ما أعطيت من يهود بني قينقاع، فهل أعطيتنا أولئك؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا ترون أن يقضي فيهم رجلا منكم؟ قالوا بلى يا رسول الله. فقال أين سعد بن معاذ؟ فقالوا سعد بن معاذ في خيمته في جوار المسجد، كان وضعه ليزوره النبي صلى الله عليه وسلم. فقالوا ائتوني بسيدكم، فحملوه على الحمار وذهبوا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة، فقالوا إنهم سوف تقضي بأمر على هؤلاء وقد وكلك النبي صلى الله عليه وسلم بأن تقضي فيهم ما تشاء. فقاموا يستعطفونه ويقولون إنهم حلفاءك، إنهم آل فلان، هون عليك، وبدأوا يطلبونه بأن يهون فيهم الطلب. فقال كلمة عظيمة، قال آن لسعد ألا يخاف في الله لومة لائم. فلما سمعوا تلك المقولة عزى بعضهم بعضا وذهب بعضهم إلى المدينة. فلما وصل سعد بن معاذ وقال مقولة النبي صلى الله عليه وسلم ما تأمر فيهم يا سعد؟ فقال سعد أأمري هذا يمضي على هؤلاء؟ قالوا نعم. ثم قال وعلى المسلمين؟ قالوا نعم. قال وعلى من ها هنا؟ ويريد به النبي صلى الله عليه وسلم أدبا ألا يقول على النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم. فقال آمر عليهم بأن يقتل رجالهم وتسبى نساءهم وذراريهم وتؤخذ أموالهم. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول الله أكبر، والله لقد أمرت بأمر بأمر الله من فوق 7 سماوات. فقتلوا رجالهم وسبوا نساءهم وأخذوا أموالهم، حتى أن بعضهم لم يقتلوه أنه أسلم وحسن إسلامه، وبعضهم فداه بعض الصحابة لأن كان بينهم وبين بعض الصحابة مالا ودينا. هنا انتهت قضية بني قريظة وغزوة بني قريظة، وقتل أولئك الرجال الذين خانوا الله ورسوله، حتى بعد هذه المعركة وبعد معركة الأحزاب قال النبي صلى الله عليه وسلم الآن نغزوهم ولا يغزونا. فكذا كان هذه المعركتين عظيمة فيها نصر وفتح وسداد ورؤية عظيمة للنبي صلى الله عليه وسلم وللإسلام وللصحابة، كان فيها العزة والتمكين والقوة على ما فيها من المحن والرزايا والخوف والهلع الذي أصاب الصحابة. أسأل المولى سبحانه جل في علاه أن ينصر أمة محمد، وأن يري أمة محمد الحق حقا ويرزقنا جميعا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا وأن يرزقنا اجتنابه. ونسأله سبحانه جل في علاه أن يوفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما يحب ويرضى. اللهم وفقه لفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إنا نسألك أن توفق كل عامل لهذا الدين، ونسأله سبحانه أن يحفظ المسلمين في كل مكان، وأن يرينا في الكفار واليهود عجائب قدرته. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.